زينا حنساب النتسانس وصت داغمايا بيتصلاي زي ودقت كتما نقفا اب ورح مغابيت شانشعه 177 كان تحررت تذكريو كما قال نايت عمت مصز غبر صمبل محرارا دما مبل 49 عمتا ابتابا وفيات تخايد الله ጋዜጠኛታት አውድ መሐመድ ዓልን መሐመድ እድሪስ መሐመድን ዘዳሉ ወጽጻብ አርሴማ መስመሮም ከተቀርበያ زخري مبل 49 عمت محرار كتما ناقفا كاب عنوت نام معبالن هنصتن بزبل تيما ب 24 مغابيت اب صقاماي غنبار ناقفا اب زركب تاريخاوي عرضتا باوفيات بلعل دمقت تبعيلهم እትጽምብል ንናቅፋን ጽንዓታን ከመሆን ንመድረኻት መምጻናት ጽነትን ዝተሰግለ መስገደላትን ዘንጽባረቕ ባህላውን ስነጥበባውን መሰናዶታት ዝተሰነየ ነይሮም ሓላፊ አዋሃዲት ኮሚቴ በዓላት አቶ ተስፋይ ኢዮብ ኣብ ዘስምዖ ቃል ንርዝነት ናይቲ ጽምብልን ዘመሓላልፎ መልእኽትን ብምጥቃስ መብጻዕና እንሕድሰሉን ታሪኽና ናብ ሓድሽ ወለዶ እንመሓላልፈሉን እንዕቅበሉን አጋጣሚ ከም ዝኾነ ኣዘኻኺሮም ኣማሓዳርን ዞባ ናቅፋ አቶ ያዕቆብ እድሪስ ብወገኑ اتبعال ابتابا وفيات مبعلو زيادة كبرن رزنتن كم زهبو بمحبار حدش ولدو نزحلف تاريخ بتقبو ملكو كفلتون حجر سماتات كورسن عبا استواطو كم زلوو ابريهم اب كل تشحن 27 مبل 5 عمت مالت ورقاوي ايوبل محرار نقفا كبعل مخانو اب قمت بمتاو كاب حج جميرو العلم الدلاوات كجبر دما تلابيهم اب موداتا قدايم تقادلتي كابيتان برهانه يمانن تقادلاي محمد حامدن ابو وانشار شاورار اب تابا وفيات بزعبا زتفصم جغننتاوي قيان زتخفله مسواتن تساتفتي مغلጽ هيبام تابا وفيات كاب كتما نقفان شنخ سميناو مبرق 15 كيلومتر رحقات ركاب كتما نقفا دحرنا شدش اوارح كببان مرير كويناتن ب22 مغابيت 1977 نص امس وصت داغم بصلا زي تدفرت حلاقه صنعتن حبنن حزب ኤርትራ